السلام عليكم، تحياتي لحضراتكم وأهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات سؤال دوائي. النهاردة هنتكلم مع حضراتكم للإجابة عن سؤال ما هو دواء ليباركس، وزي ما عودناكم هتكون الإجابة بشكل مختصر وواضح وبسيط. دواء ليباركس من الأدوية اللي بتستخدم لعلاج المعدة، وبنقول عليها من الأدوية ثنائية التركيب، يعني في مادتين بيخرج منهم دواء الليباركس. المادة الأولى هي كوليريديا زيبوكسيد، والمادة الثانية الكليدانيوم بروميد. الليباركس بيشتغل بشكل أساسي على علاج اضطرابات المعدة والهضم، وبيعالج قرحة المعدة ومتلازمة القولون العصبي، وبيحد كتير جدا من تقلصات المعدة والأمعاء. الليباركس بيشتغل على فكرة تقليل التوتر والقلق، لأن تأثيره بيمتد لأنه يكون مهدئ للدماغ والأعصاب. علشان كده الأطباء بيوصفوا الليباركس لعلاج القولون الملتهب والعصبي، لأنه بيحد من التقلصات اللي بيسببها القولون، وكمان بيحسن من الحركة ويهدي عضلات القولون المتشنجة. دي كانت الإجابة بشكل مختصر وبسيط عن سؤال النهاردة: ما هو دواء ليباركس؟ نشوفكم في فيديو تاني، نتمنى لكم كل الصحة والسلامة. تحياتي لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.